هلا بنجي مع بعض لو خيروك الاول. ميرا ستارز، انا وقفت معكم والله، يعطيك العافية على وقفتك معنا. لو خيروك تعمل مساج لكتاف ابو عزاب ولا بتوقف واحد بالشارع وتساله اعمل لك مساج او لا؟ اكيد اعمل لي لالي يعني. انا بالشارع مستحيل اعملها. اكيد اعمل لي. الاقربون اولى بالمعروف، نعمل له لابو عزاب. انا بعرف اسوي مساج انا. اخي ابو عزاب، لو خيروك تشرب بيبسي مع زيت او شاي مع ملح؟ كولا مع زيت لانه اثنيناتهم بس ما اختلط سوا. كولا مع زيت مع بسم الله الرحمن الرحيم. لو خيروك هذا الخيار ابو عزاب، لو خيروك تضرب واحد بالشارع او تكب مي سخنة نار على رفيقك؟ لا عرفان بس على الفاضي. السلام عليكم. السلام. شلونك عمي؟ منين اخوي؟ بس بيت ابو عبده وين صاير؟ والله ما بعرف، انا جاي من جديد يعني ما واقف على باب الجهاز يعني ما يسوي شيء. في عندك سيجارة تعطيني سيجارة؟ والله اخر سيجارة هاي. تفضل يا اخوي نمشي. نعم ربك. نجي على لو خيروك 8. أميرة حما، اقرأوا معي التعليق. محمد ديمو، لو خيروك تاكل توم ولا تلطش بنت تركية شو بتختار؟ طبعا انا التوم مستحيل اعملها عشان اعرف انام مرتاح، رح الطش بنت تركية بالشارع. تابعوا. Merhaba. Müsait misiniz? Evet, senin telefon numaran var mı? Ne yaptın? Numara verebilir mi? Hayır. Neden? Bilmem, sevgili bizi vermez belki. Sevgili senin var mı? Var. Seni bekliyor mu yani? Ya ben onu bekliyorum. مثل ما شفتوا مع بعض، رحت لعند البنت طلبت منها رقمها وشفتوا شو كان ردة فعلها، وانا كنت بعرف انه ردة فعل البنات هيك، لانه مستحيل بنت وهي بالشارع تعطيني رقمها او ترد علي، يعني مستحيل اي بنت تقبله يعني. حمودي، لو خيروك تاكل بصلة ولا تطلب رقم بنت بالشارع؟ نرجع نطلب رقم بنت بالشارع مرة ثانية، تابعوا معي الرقم الثاني من البنت الثانية كمان. Merhaba. Müsait misiniz? Ne için? Bir şey sorabilir miyim? Ne? Senin telefon numaran var mı? Hayır. Olmaz mı? Bak bak. Bir şey soracağım. ومثل ما شفنا مع بعض، هي طلبنا الرقم من بنت ثانية كمان، وشفتوا ردة فعل البنت الثانية. انا دخلت بمأزق، ولما انا وعم بمشي بنزل راسي وعم بمشي، يعني عم صير معي كآبة، يعني شيء فعلا شيء بضايق، يعني الواحد بخجل، يعني يطلب من وحده وترفضه ويا ويلي. بس الحمد لله ما اكلت لي، يعني انا توقعت هي اكلت لي، يعني انا توقعت يعني بدنا نطلع قلت له اذا تاكل قلت لي ما في مجال. Ben, sen, bu, Türküz. Türk'ten kastım insanız, Müslümanız, kardeşiz. Hiçbir zaman bunu unutmayın. İşte Müslüman kardeşimiz dediğimiz böyle olur kardeşler. Bak sen Suriyelisin, o Türk. Bak burada ayrımcılık diye bir şey yapıyor muyuz? Sonuçta biz kardeşiz. Bu kafirler, olacak zalimler Suriye'yi de bozdular, Mısır'ı da bozdular, bütün ülkeleri bozdular. Ama sonuçta yine biz kardeşiz. Unutmayın.